توتو وش اللي داخل الكيس؟ شوفوا في داخل الكيس العاب. طيب وش هو؟ وش اللي داخل؟ وش اللي داخل؟ خيمة. خيمة. ايه هذا حق سلطة. توتو انا قلت لك توقعي، ما قلت لك طلعيها، هي سحبتها على طول وفتحتها بعد. شوفوا شكل الخيمة النهائي. بابا انقفلت. بس فتحت عليك صح؟ لا. لازم تربطينها زين. لا هذه. اصبر اصبر اصبر، نبي نشوف ردة فعل انوسي ويوجي. هذا بكعة حق لولو الخيمة. اها هذه حقت لولو، والخيمة هذه حقت مين؟ بلو. توتو. ونبي نشوف ردة فعل يويو وانوسي. يلا يلا. تعالوا تعالوا بسرعة بسرعة بسرعة، احنا مسويين. طيب شوف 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 شوف. اوه لا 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 لا، هوشني هذا. شوف ردة فعل هذا. يلا تعال يويو. شوف روح ادخل خيمة. انس روح ادخل خيمة. والله هذا متحمس ما يدري وين يروح. يلا ادخل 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 يا حبيبي. ما راح يدخل. ما راح يدخل ليش؟ خايف صح؟ لا مو خايف. انا راح ادخل يويو، راح ادخل وراح احط بطانية هنا بعد وانام. توتو خليني ادخل معك. بابا بابا ادخل معك؟ شاطر والله يا توتو. ايوه يا سلام. يويو يلا ادخل ادخل يويو. يلا ادخل. والله يويو يبي توتو. ها؟ توتو. يبي يدخل عندك؟ ايه خلاص ادخل عند توتو يا يويو. يويو يلا تعال. والله خلاص على المويه. بابا اتركم عطشانين. بابا راح اجيب بطانيتي. يلا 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 بقفلها. يلا قفليها عادي قفليها. هذه مخدة، جابت مخدة. وين؟ هذا مع ملعقة، روح ادخل مع توتو. يلا يلا هذا بشوفه. شوفوا توتو، وين مخدتك يا توتو؟ عشان انا فيها. تنامين فيها؟ ايه. ايه طيب وين المخدة؟ مخدة انا اصبر انت يا بابا. تعال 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 تعال. اجيب لك لمبة توتو. لا شو طفي اللمبات؟ طفي اللمبات؟ الصالة. لا ما راح اطفي لمبة الصالة. انا فيها. لا امسك يويو. بابا تعال تعال. يا حبيبتي. لا يا حبيبي اصبر. ها اخذها من النوسي. وهذا هذا يزعجها. يزعجها مع الدريشة. ايوه طلعت راسها توتو. لا طردتنا توتو. هذا عنده دريشة بس مقفلة. من دريشتك؟ ولا مقفلين عليك انت؟ لا لا انا مقفلتها. اها انت مقفلتها؟ لا اللزقة هذه شوفها. اها يعني بدك تفتحينها. ها في الدريشة. يلا شوف شوف دريشة توتو. هنا تبغى نطفي اللمبة؟ شوفوا وش جبت لكم. اصبر اصبر اصبر. هدية هدية، هذه لعبة ملاهي، نبي نسوي ملاهي قدام الخيمة. واخري توتو توتو. شوفوا يا جماعة هذه ملاهي. خليها توتو. توتو والله بيتهاوشون عليها هي توتو. والله جاي يويو، عجبته يويو. اخذها يويو، خلاص هذه لعبة يويو. ما عندنا لعبة. لا انتم ما عندكم لعبة. بابا خلاص قفل الدريشة. لا تعال. اصبر. شوفوا لعبة النوسي، النوسي ورنا لعبتك. ورنا لعبتك، وري خلينا نشوفها. خلينا نشوف النوسي يا حبيبي يلا. نعم. هذا بيانو صح؟ hello. hello انس. hello حبيبي. صعبة. ليش فيها؟ هاي والله صعبة. خيمة. خيمة صعبة؟ طيب طيب شوفوا. خلاص افكها بعد شوي مو الحين. وهذا انبسط اللعبة، حلوة اللعبة يويو. حلوة. يرقص. يويو. شوفوا ما شاء الله تبارك الله على يويو يلعب ومبسوط ومتضايق من توتو، لكن توتو والله انس طلع يشغلها له. تهاوش. خلاص. حلوة يويو اللعبة. لا. واخري توتو عنا واخري. توتو تبغى اللعبة. توتو يرقص والله. خلينا نلعب بهذه. تعال. واخري على توتو، اقسم بالله يا توتو انت. لكن ازعل. اي يرقص بشعره. خليه. لا خرب اللعبة. لا لولو ما تخربي اللعبة ترى اعطيك انت. ايوه شوف اللعبة اللي جبتها لولو توتو. ايس كريم. تعال عشان ما نوصل. صح عليك يا توتو. عشان يويو. صح عليك يا لولو. صح عليك يا توتو بعد انت. وهذا راح معهم يا حبيبي السبن. شوفوا من ثلاثة يلعبون فيها توتو مرة ثلاثة. ايوه انت كم؟ أنا 5. 5.5. ايوه هذا وأنا جالس حدي. معهم. ايه صح عليك، لكن هذا ليش جالس لحاله؟ سرق اللعبة حقت يويو. والله يويو يويو يقول حقي. شوفون لعبة الايس. يقول يويو، ها شوفوا. يقول حقي. وانا يويو حسبها صدق ايس كريم، يقول حقي. يويو لا. هذا الكوكب هذه. مامي صحن بعد. وش الصحن؟ في صحن هاي طبعا. اي في صحن تحطون فيه الايس كريمات والحركات. wow. يا سلام عليك يا توتو. توتو هذا ما هو كذا الحماس. wow. مشاهدة. متحمسة والله يا لولو. اخضر. حلو. اخضر. يلا يلا ضغط ضغط ضغط. الرمل السحري اخضر. اخضر بعد. بعد اخضر. والله متحمسة مرة. حلو. هذيك متحمسة بعد. اوه في حركات، في شوكه وحركات. لا يا توتو ما ترمينها علي. لا لا لولو لولو مو كذا. شوف هذا مسكين يحاول يعدي لكن ما يقدر. اعطيك، ها خذ بيبسي. يلا اعطيه واحدة. لا هذه مهمة، اللي اعطيه شيء شكل مهم. لا هذا هو، شوفيه عشان يحطونه هنا بعدين يحطون الايس كريمات. وهذا والله يناظر باللعبة هذه عجبته، ما يبي يخليها. سلام عليك يا انس، شوف اللعبة كيف بس. ايش فيك انت يا انس؟ تعال يا حبيبي. شو كذا خواف؟ ها. لا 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 انس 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 لا. قاعد يرقى. اوه شوفوا ايش لقوا. شوفوا شوفوا يا جماعة. ايس كريم، نضبط ايس كريمات الحين صح؟ يلا يلا بنضبط ايس كريمات، بنضبط احلى ايس كريمات. يلا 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 يلا. يا سلام. لازم بعد هذه عشان ما يطيح. ايه عشان ما يطيح ويتكسر. لا خليها بس انت. لا يا لولو خليها ورا، هيك خلاص كذا ما تتكسر ان شاء الله. لولو تبي تكسر الاغراض. يلا يويو خلينا نرقص. يويو خلينا نرقص يلا. بابا طيحها بالزبالة. يلا ها. يا ها. شوفوا رجع يرقص. يويو يويو يلا ارقص. زعلان يا جماعة تشوفونه. شوفوا هذا الصحن. هنا الرمل السحري. يحطونه هنا وبيضبطون فيه وشو. شوفوا يا جماعة الخير وش سووا. سووا لي ايس كريم، تشوفون؟ شوفوا ايش سوت لولو ايس كريم. انوسي تاخذ ايس كريم، هذا زعلان. لا لا لا. تبي ايس كريم؟ حسبه بياكله. لا يا حبيبي هذا. شوفوا كيف شكله. لا لا. شوفوا شكله.